ولك تقبرني عينك، ولك يقبرني ربك، انت الرجال وما في حدا غيرك رجال، كل اللي بشري والداير بيموتوا تحت جرايك، وحق الله وحق مرسيبو بدنا نتوبك قديس. معقول؟ يا حامي ديارنا، يا بطل لبنان والمشرق وانطوكيو، يا املنا الاخير وروحنا الباقية بقلوبنا، كلنا هون ببشري والداير بنموت فيك. لا ماني عم صدق. بابا انت هون؟ ايه ماني عم صدق بيي ايش عم شوف، ماني عم صدق انك هالقد صرت تحبه للجنرال. ايه سبحان الله الخولي، ايش عمل هالاتفاق بين الروبية ومعراب؟ لا او تنهبلي بابا، أنا بحبه للجنرال فخامة الرئيس، ما هو إنه ما بحبه، بس هذا الحكي عم نحكي للحكايم. والله؟ وليش حاطط صورة الجنرال فإذن؟ مخبى صورة الحكايم تمطبوخ. ما هون بتضرب الشمس بعد الظهر، فتضل صورة الحكيم خلانج، حطيتها تحت صورة عون. يقبرني ربك، تعي باركي، تعي بابا، تعي خدي باركي بابا، لو منه ما طلع جنرال رئيس، تعي باركي بشرفك، تعي باركي. يقبرني ربك يقبرني. لك تعي تعي خدي باركي، تعي تعي تعي، يقبرني ربك يقبرني ربك.